السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلين وسهلين، وكيف الحال؟ طيبين إن شاء الله بخير. أهلين وسهلين، وكيف الحال؟ طيبين إن شاء الله بخير. حياكم الله في بثنا المتواضع. يا مرحبا، يا أهلين وسهلين. شخباركم؟ إن شاء الله بخير يا رب. حياكم الله، يا مرحبا، يا أهلين. الله يسعدكم، يا أهلين، يا مرحبا، يا مرحبتين. اليوم هدوء جدا، هدوء كهدوء أيامنا، هدوء هدوء جدا جدا جميل. شكرا للجميع، وشكرا لكم، وشكرا للذين أحسنوا الظن بنا. والله يسامح الناس اللي تسيء الظن بنا. هذه مجرد أول نصيحة. شكرا، الله يسعدكم يا رب. حياك. أحسن الظن، أحسن الظن، الله يسعدكم. كتبني. أهلين وسهلين، وكيف الحال؟ طيبين؟ شو الأخبار؟ Welcome welcome بالجميع. محسوب من العمر كل ليلة نقضيها، ومحسوب من الدرب كل خطوة نمشيها، ومحسوب من العمر كل ليلة نقضيها. يا أهلين وسهلين. أي بشغل لكم الأغنية، بشغل لكم الأغنية. الأغنية اليوم سمعتها، تعرفون أنتم أول ما أسمع محسوبة من العمر، هذا والله يغنيها صح. اسمع اسمع، دقيقة. محسوبة من العمر كل ليلة نقضيها، ومحسوبة من الدرب كل خطوة نمشيها، ومحسوبة من العمر كل ليلة نقضيها، ومحسوبة من الدرب كل خطوة نمشيها. ولا تنتظر أيامنا اللي تمر، افرح ولا تنتظر أيامنا اللي تمر. رحلة مراحل العمر، العمر، رحلة مراحل العمر، مراحل العمر. هلا والله، لا لا لا. أخبارك؟ أهلين وسهلين، وكيف حالك؟ كارمن بحد ذاتها. لا. تخيل تخيل والله العظيم كارمن بشحمة ولحمة. اسمعني، انت وين قاعد؟ الديكور غريب. والله صراحة أنا دا قاعد في فندق من ال14 نجمة إلين تحت 5 نجمات. ده فندق وين؟ وين؟ قطر؟ ده فندق في قطر، في نص الدوحة، تطلعي في البلكونة تشوفي الخرطوم. برج. أمانة ورينا. برج واصل للسما. أمانة أمانة ورينا. المسبح. المسبح تحت الغيوم، حتة كده صغيرة. المطرة على طول ما بتنزل كده على طول، كده بتصب جاي. أيوة، ما شاء الله تبارك. أمانة ورينا ورينا سباك ال view. ما أقدر أوريك ال view، الدنيا ظلام، ظلام الليل، وانت عارفة ظلام الليل محنك كده ما تشوفي حاجة. ارحب ارحب الشيخ. ارحب صراحة. طيب يا سبايك، الله كريم يا سبايك، تعال. ايش اخبارك؟ ايش مسوية؟ وين الناس؟ فين رحتي؟ فين جيتي؟ فين؟ كنت مزكمة، تخيل والله خشمي. كنت مزكمة ويعني تختفين كده؟ ده ما عدا ما كان مبين، ما كان مبين، كان زي ده كده. كان زي كده. والله يا سبايكي تعبت تعبت تعبت، الا الزكمة يا ولدي، الزكمة عذبتني، بس يلا الحمد لله بقيت كويسة الحين. عذبتك ليه؟ خدي لها منديل، واذا ما كفاك المنديل خدي المنديل اللي لابسته انتي. بنتك يا جلال يا يمه، ده من باريس يا يمه، فصلوا لي مخصوص. هيا بالتيشيرت نص كم يا يمه، ده خصوصا لبت. شوف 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 حق الخروف ده. ايوه ايوه، ما شاء الله عليك، ما شاء الله. ده خسرتيهم 10 خرفان عشان ياخذوا المقاس ده. دقيقة، يا دوب استوعب. قصدك مقاسي كبير؟ لا، أعوذ بالله من قال مقاسك كبير. كنت خسرتيهم 10 خرفان عشان المقاس ده؟ 10 خرفان صغار، ما هم كبار. وانت التيشيرت ده خلصت فيه كم طاقة؟ أم طاقة؟ سبايكي. أم طاقة ايش؟ طاقة، طاقة. طاقة ايش؟ القماش. الشباك؟ القماش تبع الشباك. ايوه، ماخذها من هنا انا. والله طقم يا جماعة، جيش الحلاوة 22 حلاوة. بقلواتكم، بقلواتكم يا الربع، بقلواتكم. 22 حلاوة. بقلواتكم، الله يسعدكم يا رب. متى فكيت يا سبايكي دحين؟ توي مالية حتة من الوقت على طول فتح. البث ده حيكون بث خير عليك، قول لي. ليه؟ صبحت بوشي ده. الله يكون اليوم ده يمر إن شاء الله بسلامته وخيره. الله يعين. حيكون يوم ثقيل. Triple يا ربعي. سبايكي، ايش تعشيت؟ تعشيت حتة دقاقة كده مغطسينها في بهارات حارة. صح. سس يا سس. ام راكان، يا ام راكان. ال triple يا الربع. يا جماعة triple شدوا. ارحب يا عبد الله، ارحب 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 يا الربع. تكبيساتكم وشيركم، تكبيساتكم وشيركم يا الربع. ترى امس ارسلت على السناب ان انا بثيت، اليوم ما ارسلت شيء، لا هنا ولا هناك. يلا يا الربع، شيلوا شيلوا. الله يسلمك. سبايكي، كم حتقعدوا في قطر؟ والله ما ادري، ممكن بعد مباراة السعودية يعني انزل على شو اسمه الرياض. مباراتكم الأخيرة مع مين؟ اي والله صراحة اشتقت ابث في غرفتي، واشتقت ابث في بيتي، واشتقت ابث الالعاب. تصدقي ماشي نص اللعبة واخرتها سافرت تركتها كده معلقة، ما كملتها. دي بحد ذاتها مشكلة. طيب سؤال، أشوف الأغلب دحين قاعدين يبثوا ألعاب، ليه؟ هل ممتعة؟ فيها شيء؟ والله صراحة تغيير لل mood، يعني في بعضهم يعني انا صراحة انا ارحب ارحب. يا جماعة شدوا. كوريا حلو. كم سامي ده؟ ارحب ارحب يا خالد، ارحب عبد الله خالد، الله يعزك، ارحب ارحب. اها. فبقول لك انا يعني صراحة يعني، انا ايش كنت اقول؟ يعني تغييرا لل mood، وفي ناس محبة للألعاب، يعني أنا محب للألعاب من قبل ما طيب هل أنت من زمان شاطر في الألعاب ولا دوبك دحين تعلمت؟ من قبل أنا ما أخش في ال social media أصلا أنا أحب الألعاب، من يوم يومي أنا أحب الألعاب. حلو، ترى حتى أنا. إيه بس يعني لما جات فكرة أنا بلعب 50 سنت، شغب في مدارس لندن، فيفا. جوك راب كده وحاجات كده، مدابجات. والله صراحة قاعد أحفظ من أسامي أخواني، ترى ما لي في البلاي ستيشن، عارف، بس بعرف ألعب بلنتيات. أخوك اسمه 50 سنت؟ لا، أخواني بيلعبوا الشرايط دي، و Grand Theft Auto San Andreas وفيفا وكودات بالبلاي ستيشن وتكلموا بالمايك. ايه الكود وما الكود هذه العبها بيني وبين نفسي، ما احب العبها في البثوث لان في ناس بحتة ذاتها تسبسب وناس متعصبة، يعني تقريبا نفس حقين المتعصبين في الرياضة، المتعصبين ما هم الناس اللي متعصبين يعني. صح. اللي صح. على طول اللي تغلط على الفريق ينزل لك اربع سبات، فهمتي كيف؟ وبتسمعها بالميكروفون؟ لا والله بسمعها بفمي. انا قصدي بيكتبوها لك ولا بتسمعها؟ لو كتابة كان قلت لك ترفع عيونك فوق. والله. متخيل واحد يلعن تجي مسبات؟ والله حرام، عيب عليكم. اي والله، اي والله، دعين نشوف، دعين. الله يسعدكم يا شيخ، والله شكرا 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 للكل، رب الكعبة. عبد الله، خالد، الله يعزكم. جيش الورد، حب كبير. مين؟ حنون، سيدرو، سونا، شكرا والله للكل، الله يعزكم، والله ما قصرتوا والله. تونا ترى هذا أول جولة. المهم، أول حكم تطبعي صورتي دي، شفتيها دي؟ دي الخردل، دي الخردل اللي كان لون الخردل. ما أشوف صورتك اللي هنا اللي في البرنامج. أيوة، الأفاتار. Okay، تاخذين الصورة دي وتطبعينها وتحطينها في الركن. ثلاثة بثوث، ثلاثة بثوث. الله يا سبايكي، عايز تبقى إيه، قولي له حكم، قولي له ده أمر من، قول له ده أمر. صورة ولد بيشبهني، يقول ده يمكن أخوه داساه. لا لا لا، قولي له هذه صورتي وأنا صغيرة. وجهي من غير make up. يا ربي. يجي فجأة يلقى كارمن جلال ومحمد جلال، الحكم الثاني. لا تقولي له هذه كارمن، قولي له هذا كريم. مرة بنت نقراشي قالت لي قومي امسحي المكياج اللي في وشك ده لحسن احنا عايزين نشوف كريم. الحكم الثاني. ارحب القاري، ارحب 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 ارحب. والله شوفي، ده الحكم الأول، okay، ثلاثة بثوث، تخلينا كده بنشوف يعني، okay. الحكم الثاني، okay؟ الحكم الثاني. سبايكي، أنا ما بنحكم إلا من جولتين الصدق. لا بالله يا تكفين، جولة واحدة قلنا. إيش؟ الحكم عندك يا حبيبي يا ثاني، الله يعزك، حي عينك. قال علقوا صورتي ورا استوديوهات مرام اللي كنا بنتصور فيها. إيه، ما انت مالك ومال الاستوديوهات ومالك ومال الكلام ده. مشيت اتصورت عشان الجواز. عندك الحكم الثاني. كحل ولا ايلاينر؟ ها. ايوه، عندك؟ على حسب الحكم. خش نشوف نقول ايوه ولا لا. خشمك ده لوني لي من الحواجب ده لين هنا، تقفليه ده كله. ايش تدورين انت؟ Okay؟ قاعدة أطالع أقول الجمال الخلاب ده يشخمته. أها، الحكم الثالث. شوفي جمالك وهو مشخبط، شوفي. الحكم الثالث. خالد يا حبيبي يا خالد، الله يعزك، الله يعزك يا خالد يا حبيبي. أرسل لي قصر، قال لي حياك تفضل. قلت له خليني أحكم وبعدين أجي أخش القصر. يلا تفضل. الحكم الثالث. أخيرا طلع صوت الحصان منك. الله يا زاك. الحكم الثالث. سبايكي، سبايكي والله أحرد أحرد. شوف بقول لك شيء، دقيقة واحدة بس. شوف دقيقة واحدة. دقيقة إيش؟ دقيقة واحدة بس تحطي خشمك بس بالأسود. خلاص. والله انتوا البنات والله ما بحكمكم أحكام قوية يا أخي. والله يعني بلعب في وشكم بس. بنتك يا جلال يعني ما بتقبل الشفقة. بنتك يا جلال تنفذ شامخة. انت قلت لي الحصان مرق من هنا، أنا الحصان كامل. Okay تفضل. جيش كارمن it's okay، الوش حيختلف دقيقتين بس عادي ما مشكلة. شوط كده. لا ما كده، لوني حتة كاملة. كده طريقة دايري دي يا سبايكي. يا عمي يا عمي أقول لونيه كامل بسرعة. Okay. سبايكي أنا خشمي انتهى، قايله قدر خشمك. يا ولد ما أدري شو تقول، شو تقولين أنت يا ولد؟ الشبكة قطعت. ألو. سبايكي شبكتك معلقة. سبايكي. يا دين النبي يا عمي الشبكة عندي والله. كل واحد شبكته على قد نيته. يلا okay كملي كملي. خلصت؟ كملي من هنا باقي الجوانب. سبايكي يا ما تخرب لي ال foundation، حرام عليك. والله ولا تسوي لي foundation ما foundation. حكم حكم. حكم حكم. هجمت بي الفول. هاي سبايكي ايش بك؟ ايوه كده. عبري لنا عن شعورك، يعني ليكي كم سنة في شو اسمه في أمريكا وهذا. بدك يا جلال، بيحاولوا يشوهوني العذال، لكن كل ما لي أجمل وأحلى وأنجح وأرفع وأسعد. بدك يا جلال شامخة فوق بين خرتها السوداء. صفقوا لي يا جيش كارمن. خليك دقيقة، دقيقة، دقيقة. ما تصورني. ماني مصورك والله، ايش اصورك ليش؟ ما عارفة، لأنه حاسة في خساسة بتجري في الدم. لا لا. ده ما ايلاينر، ده قلم حواجب بيرسم شعره، اسمه ميلاني. كنت بسوي فيه حواجبي بعد قلبي انتو، بس لأنه بيسيح، مش waterproof. حلو. انت ايش قاعد تسوي؟ ايه اسلمي. حسبي الله ونعم الوكيل. اسمعك والله ابلكك الليلة بالليل، والله ما تصبح عندي في الليستة. اقسم بالله احنا. يلا يلا مع السلامة، مع السلامة. يا ويلي، ليه كذا طيب؟ صوت بعيد، أما صوت بعيد يا الربع، وين صوت بعيد؟ سلامات، وين صوت قريب؟ اليوم كان بث. ارحب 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 يا خالد، حي عيني، نورت، يا هلا يا مرحبا. المهم وزي ما علمتكم الله محسوب من العمر كل ليلة نقضيها. يلا ندخل مع مين؟ يلا. محسوب من العمر كل ليلة نقضيها، ومحسوبة من الدرب كل خطوة نمشيها، ومحسوبة من العمر كل ليلة نقضيها، ومحسوبة من الدرب كل ليلة نقضيها. افرح ولا تنتظر أيامنا اللي تمر، افرح ولا تنتظر أيامنا اللي تمر. والله يا معتز مهلوك من الظهر معايا، من الظهر، لا، من شو اسمه، من العصر. تصدقون دخلنا فاندوم اليوم، وداني مطعم في اللؤلؤة ويمدحوا له يومين، والله لذيذ فاتكم. تتذكرون لما تركني في الفندق وراح للؤلؤة؟ هو راح اللؤلؤة ورجع، والله فاتك، أكلت أكل مشاوي وما أدري إيش ولذيذ ولا يفوتك وما أدري. قلت له طيب okay. والله واليوم نصحى كنت بوديه مطعم هندي، ها، في البرج، في الفيصلية، في الفيصلية، فيصلية إيش؟ في اللؤلؤة. Okay. سعيد رسل لك سناب. المهم كنت بروح. سعيد مين؟ المهم كنت بوديه مطعم هندي هناك فوق، يقولون لذيذ. تمام؟ سعيد مو عندي في السناب، كيف تقولوا لي؟ محسوبة من العمر. المهم روحنا المطعم هذا، رحنا المطعم ويطلب طلبات، طلبات، طلب كباب، طلب ريش، طلب مشكل، طلب ما أدري إيش، طلب ما أدري إيش. تمام؟ وزعل لما قلت له ما عجبني. ما أدري ليش الناس هذه تزعل، يعني أحسه تضايق كذا، وده يرجع الشرقية عشان قلت له يعني ماشي، ما عجبني. من حقه يزعل. شوف، في بعض الناس أقول لكم إذا عجبه شيء إلا يبغاك تقول له لا حلو كذا، إلا يبغاك يقول لا حلو. ما عجبني يا أخي، يعني ما أعطيه ال offer اللي أنت قلتها، اللي أوه والله لذيذ، أوه ما في زيه، أوه طعم، أوه fantastic. يا أخي، أشوف المطعم عادي، يعني نوكل أكله حلو جميل، بس أشوفه عادي أنا بالنسبة لي، مو بالمدح اللي هو قاله. راعي حماس وما أقدر، ليش أجامل؟ إذا جاملته أكيد ما في عصير برتقال. أطلع منها يا صلاح، أطلع منها. لا من جد، يعني تخيل، يعني ما عجبني والله، معليش، يعني أشوفه عادي بالنسبة لي، يعني بالنسبة لي أشوفه عادي. يزعل ما يزعل، يدق راسه في الحيط. محسوبة من العمر، كل ليلة نقضيها، ومحسوبة من الدرب، كل ليلة نقضيها. سعيد الزهراني يا الربع ما أرسل لي. ترى أنا فاتح القستات، يعني اللي يبغاني يرسل يا الربع. أنت إيش فيكم؟ أنت إيش فيكم أنت؟ ترى فاتح القستات أنا، والله فاتحها. والله أرجع اليوم أخذت شوزات. نيلوه مشغولة والله، نيلوه مشغول، هذا اللي أنا أشوفه. ويقول لك نروح على واخترنا لك القشع اللي فوق راسك، خفف منها. اي والله، والله أنا ما أحب، أول كنت أخلي شعري طويل، دحين ما أحب أخلي شعري طويل. ودي أروح حلاق هنا، خاف يجيب لي العيد. بعد يومين إن شاء الله بروح الرياض، ممكن أشيلها شوي، خفف منها شوية. لا لا، ما تترتب. هو طبيعي أبتسم من أشوف بثك، أكيد أكيد، ما يبغى لها كلام. مين يخش بثي وما يبتسم؟ أكيد ما يبغى لها أي كلام. هذه ما يختلف عليها اثنين أبدا، ما يختلف عليها ولا واحد ولا اثنين. ليش ما تطولوا زي زمان؟ لا، وين وين زي زمان؟ خلاص خلاص، مشكلة. ذاك كان زمان نربي شعورنا، ذاك زمان كنا نخليه كدش. خلاص، هي حلاتها إنك تعيش كل سنة، تعيش شيء جديد لك، كل سنة تسوي حاجة، كل سنة يعني ما تعلق، هي كذا الدنيا، سنوات متفاوتات ذاهبات. اللي يقول سمنان، اي والله سمنان، باقي أسبوع من التحدي تعلق موس. يا ابن الحلال اذكر الله، تكفى تكفى. والله سمنت يا الربع، والله سمنت. أبى أدور لي، دقيقة دقيقة، أبى أشوف، شو اسمه، أبى أشوف، يا ربي يا ربي، بشوف إيش؟ أبى أشوف ميزان. صلاح تكفى، لا تذكرني، لا تذكرني عشان مو دحين أحلق. حلق، أحلقها على طول، موس على طول يا ولد، الشعر كذا على طول، ما في ميزان. محسوبة من العمر. ليش بالله؟ كم وزنكم؟ كم وزنكم؟ ترى التيشيرت عريض، والله عريض، هذا مرة عريض ترى التيشيرت. هذا مسمني، أنا كنت ألبس زي كذا ومسمني. بكرة تشوفونه بالثوب، بكرة ثوب، والله ما أدري، بكرة ألبس ثوب، والله ما أدري. يلا خلينا نخش. Hi guys، الحين نبي نصحصح. هلا والله، كيف حالك؟ شو اخبارك يا ليل؟ والله تمام الحمد لله، انت كيف حالك؟ يا الله. يا الله. قديمة. وانت بعد مرة قديم. أنا سبايك والله فيني نوم، صح، سوي أي شيء خليني أصحصح، ضحكنا please. مين قال لكم إن أنا مهرج؟ كلنا ندري إنك مهرج سبايك، يلا ضحكنا. إيه، احترمي، احترمي ألفاظك، okay؟ ما قلت شيء. والله ما ندري من اللي لابس لبس مهرج. لا تغلط على أذني، احترم نفسك، احترم نفسك. Okay. معاك شباصة؟ اي عندي شباصة. يلا بسم الله، لعبنا، يلا. Okay، لعبنا، يلا. يلا بسم الله، يلا. اقول لك، بشرى، تغنين عراقي انت؟ اغني شعبي بس. يلا غني. محسوبة من العمر. ايوه. كل ليلة نقضيها. ايوه. يلا، يلا. محسوبة من العمر. كل ليلة نقضيها. الله. شايف انك مهرجة على طول تسكت. اسكت، انقلع يا اي، احترم نفسك. صدق صدق تبغون اغنية حلوة؟ يلا، okay. يلا، okay. اللومة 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 يا حلوة يا يا الله، هذه يا بصوت يا بلاش. يا بصوت يا بلاش. معليش، معليش، معليش. اصبر. معليش. اصبر، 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 اصبر يا ادم، يا اصبر، بشغل المكسر، بعيشكم اجواء حلوة. اوه، مكسر. ايه، حركات، خلاص. من وين جبتيه المكسر؟ من حراج. حراج بريدة. اي، من بريدة. Guys, triple، ها؟ Guys, triple. بالله وريني المكسر. والله هذا الصوت اللي يطلع في نفس البث، ما يطلع برا، صح؟ اي اي، شو نغني لهم guys كذا اغنية حلوة؟ يلا يلا يلا، اصبر اصبر. والله لازم اشتري المكسر ذا. معتز، اطلب لي المكسر. لا مو وجبة، مو كذا ينطلب. يلا guys، لها انواع ترى، لازم تجيبها بعناية. والله سماعات. اصبر. ارحب يا خالد، ارحب، ارحب. ترى جولة واحدة، ها؟ علمتك من دحين. مو على كيفك من جولة واحدة. لا، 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 جاي تعلمني باخر الوقت؟ لا، ما في، والله من اول العب جولة واحدة. اسمع، تبي من احكام تلعب معي جولتين، ما تبي تحكمني خليك جولة وروح بكيفك. اقول والله انك بتحكمي، بس العب، العب. اقول اصمت. غني، غني. يلا guys. الله يعزك يا شيخ، الله يعزك. يلا. صابك غرور، والغرور لما يصيب مشكلة. ما يصيب مشكلة. تغير فيك كل شيء، حتى طرق المعاملة. طرق. يلا، يلا. صابك. من اللي يغني معاك؟ لا تلخبطني. من اللي يغني معاك؟ خلاص، يلا. خلاص، يلا، يلا. مشرفين، يلا. والغرور لما يصيب مشكلة. ما يصيب مشكلة. تغير فيك كل شيء، حتى طرق المعاملة. طرق. يلا، يلا. صابك غرور، والغرور لما يصيب مشكلة. تغير فيك كل شيء، حتى طرق المعاملة. يلا، يلا. والأولى عليت نفسك فوق فوق، والثانية سلبتني كل الحقوق، والثالثة انت ببرود وانا بحروب، وانا بحروب. حبيبي الما يحب، كيف استمر واقول له حبني بالغصب؟ كيف استمر ويا حبيبي الما يحب، كيف استمر واقول له حبني بالغصب؟ احرجتني مدري شقول، حسيت انا مالي قبول. احرجتني مدري شقول، حسيت انا مالي قبول، والافضل اني انسحب. الأفضل إني أنسحب. يلا. والأولى عليت نفسك فوق فوق. شوف، أنت تسأل كيف في أحد يغني معي، صح؟ شوف، هذا برنامج أحمل فيه ال music، طيب؟ حلو. فشوف، بوريك الحين، الحين بشغل أغنية، تمام؟ شوف، دقيقة. يشيل صوت المغني. وناسة سكتة. غيريها، بس ما احس انه ذوقك ذا. تبون عزازي؟ انا ذوقي عزازي. يلا عزازي، يلا. عزازي، يلا. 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 ارحب خالد، الله يعزك، الله يعزك خالد جاكو حربية. نعم. شكرا للمكبسين، والله ما قصرت. والله. يلا عزازي، هذه الأغنية. كيف؟ طب انتم رجعوا، انتم مشرفين، شنو نرجعه؟ ايش ترجع؟ ردوا شخص بالغلط. عافية. خلاص رجعته قال. آخ يا عزاز، يا. بعد ما طول بعادة جاي يقدم لي هدية، جاني وغاية مراده يلعب بعقلي شوية. بعد ما طول بعادة جاي يقدم لي هدية، جاني وغاية مراده يلعب بعقلي شوية. ناسي إنه كان ظالم عمره ما حب وتفاهم، ناسي إنه كان ظالم عمره ما حب وتفاهم. جاي يقدم لي، يقدم لي، يقدم لي هدية. يبغى لها صوت خشن، ارفع صوتك. يلا يلا. يلا guys، يلا. الخيانة فيها عادة ولا أنا روحي وفيا. لا لا، خليك زي ما بقى عندي جلادة من كثر ما خان فيا. الخيانة فيها عادة ولا أنا روحي وفيا. ما بقى عندي جلادة من كثر ما خان فيا. جاني وعذره غرامي وإنه اللقيا يضامي. كذوب. الله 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 يا بشرى. الله يسلمك، الله يسلمك. الله يسعدك. أول حكم. القط في وجهك. قال لي أول حكم، ما في أحكام، الله يسلمك. مغنيت لكم أغنيتين جت تقول لي أحكام؟ أقول ارفع لهم. أنت 24 ساعة تغنين في البث، يعني جت على أنا أقول لك ها؟ صاد أنت. لا ما أبغى أحكام ولا وشوله. ما أبغى. وش له وشوله؟ وشوله تحكم وأنا مغنيات لكم أغنيتين. خلاص حصان. لا ما أبغى حصانات، ما أبغى. وراه. فوز عليك بالسنة مرة يا بني آدم. اجحديها، سامحتك. خلاص كفى عليك. يلا تبين حاجة؟ يلا في أمان الله، الله يستر عليك. الله يسعدكم، والله ما قصرتوا، اي والله. والله دائما نجلدها، دائما كل ما نخش معاها نجلدها. يا الربع، أنا مليون مرة في ناس يا أخي، كم مرة أقول لكم ألفاظكم، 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 الناس اللي تدخل وتغلط على البنت، كم مرة أقول لكم احترموا اللي معاي، كائن من كان، سواء بنت، ولد، شايب، عجوز، احترم. لا حد يقول ألفاظ. الألفاظ هذه اللي أنت تحس فيها خلها بينك وبين نفسك، ما يحتاج تعبر. يا هنا تقول كلام جميل، كلام حلو، تضحك وبس. أما تيجي تقول كلام سيء وكلام مدري إيش وكلام كذا، عيب. وبعدين تعال يقول لي والله مشرفينك ادوني mute، مشرفينك طردوني من البث، ومشرفينك، مشرفينك. ترى ما راح أجي لمشرفيني أنا، لأني أثق فيهم أنا. أي أحد مشرفين يعطونه mute خلاص، ما هو عندي. فعشان كذا يعني ألفاظكم، ما أبغى أحد يعني أي كائن من كان موجود معايا ما حد يغلط. خلاص كلها سواء جولة جولتين، ما عجبك البث اطلع خذ لفة وتعال، ما تبغى تجي الله معك، بس لا تقول كلام هنا سيء، لا تقول كلام مرة. فعشان كذا أنا أقول لكم الله يسعدكم. يعني والله يعني أنت لو إنك تبث حط نفسك بمكان البث. أنت بنفسك لو أنت تبث تخش مع أي أحد ما ترضى أنت إنه أحد يغلط عليك في بث الثاني، فهمتوا كيف؟ فأنا عشان كذا أنا أقول دائما إذا دخلنا مع أحد، ترى في ناس من عندنا يروحون للبث حق الضيف، وفي ناس من عندهم يخشون بثنا. فلما الناس اللي هناك يخشون بثنا يشوفون كلام مو حلو، يقولون لصاحب البث والله ترى يسبونك عند سبايكي مثلا، والله يغلطون عليك، يتنمرون. هو، شو اسمه، المشهور ما راح يدخل معانا بعدين، او انه يتضايق اذا دخل معانا او يتغير. فارجوكم الفاظكم، الفاظكم مرة ما هي حلوة. فهمتوا كيف؟ فانا بثي لما انا دائما اقول كذا، انتوا بثي، انتوا اللي في البث ترى تنقلون صورة سيئة بالنسبة لي. Welcome طرفة، welcome، welcome. فهمتوا كيف؟ يعني انتوا متابعيني ترى، يعني سمعتي من سمعة متابعيني. يعني انا متابعيني لما اشوفهم يغلطون، وانا اسكت، ترى ما ابدا. الناس الثانية يقولون والله متابعين سبايكي يغلطون على اي مشهور وراضي هو ما يتكلم. فهمتوا كيف؟ فانا ما ارضى. فانا دائما لما ادخل عند اي احد يشوفون بثي، يجون ناس يدخلون التعليقات يشوفون والله البث نظيف سليم، سواء مدح، سواء هرجة بيننا، سواليف بيننا، تهرجون بينكم، يعني او تمدحون بالشخص المشهور، او انه يعني اهم شيء انه ما تغلطون. فهمتوا؟ فبثنا يكون مرة نظيف. فأنا دائما الكلام ذا ما أخصص كائن من كان، أنا دائما أتكلم بالعموم. Okay؟ Okay؟ وصلت الفكرة؟ خلاص بكيت أنا. وش دخل بكيت أنا؟ إذا أنت فهمت بسرعة في غيرك ما يفهم. الله يسعدكم والله من جد، أنا ما أبغى صورة، يعني ما أبغى صورة لمتابعيني تنقل سيئة، فعشان كذا أنا أحافظ على سمعتكم. وبرضه سمعتي كمان، يعني ما أحب أحد يقول والله متابعين سبايكي إذا دخلت معاهم يغلطون أو شيء أو كذا، أبدا ما أبغى أنا كذا.